ما نكذبش عليك اختي، ولينا كنمشيو للسوق باش تجيبي الحاجة وكترجعي بلاش من هاد الغلا اللي كاين. الدجاج اليوم واصل 25 درهم، مشيت باش نجيب شي دجاجه لقيتو 25 درهم، درت بناقص منه رجعت بلاش. ايوا دخلت المرجان باش ناخذ شي حاجات خاصين للدار، وانا نلقى هنايا حاطين هاد الثلاثة ديال العنيقات دايرين ليهم تقريبا 15 درهم، 14 درهم فاصلة شي حاجة. وهنايا تقريبا واحد كيلو لاروب ديال الملج صغير دايرين ليهم 21 درهم فاصلة شي حاجة، حتى هما مزيانين في المتناول خديتهم. ما عرفتش اختي فين غادي بهاد الغلا. بغيت غير نسول، واش الدرويش ما عندوش الحق حتى هو ياكل دجاج؟ واش الدرويش ما عندوش الحق حتى هو يعيش بداكشي اللي كيتمنى وداكشي اللي تشهاه ياخدو؟ شحال هادي الدرويش كان كيجيه اللحم اللي غالي، دابا ولا حتى الدجاج ما يقدرش يشريه. اما واحد الحوت، الخبر في راسكم بلا ما نهضر عليه، مدينة كازا والناس اللي في كازا راه عارفين الثمن ديالو شحال واصل. اويلي راعيو شوية للمواطن.